بالنسبة للسؤال 11 هو احسب النهاية عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية لإكسبونسيال إكس زائد 2 على إكسبونسيال إكس ناقص 1. إذا قمنا بالتعويض مباشرة سنجد أنه لدينا هنا شكل غير محدد، زائد ما لا نهاية زائد 2 تعطينا زائد ما لا نهاية، إكسبونسيال إكس زائد ما لا نهاية ناقص 1 تبقى زائد ما لا نهاية. إذا هذا فهو شكل غير محدد. إذا لإزالة هذا الشكل غير محدد ممكن إما نقوم بتغيير متغير أو يكفي أن نعمل بإكسبونسيال إكس. إذا تساوي هذا التعبير يساوي فهذا التعبير يساوي نهاية إكسبونسيال إكس عامل لواحد زائد 2 على إكسبونسيال إكس على إكسبونسيال إكس عامل لإكسبونسيال إكس ناقص واحد عملنا بإكسبونسيال إكس على إكسبونسيال دو إكس. إذا نختزل إكسبونسيال إكس مع إكسبونسيال إكس ثم نحسب ما تبقى. إذا 2 على إكسبونسيال إكس فهي تؤول إلى صفر، 2 على زائد ما لا نهاية، نفس الشيء 1 على إكسبونسيال إكس يؤول إلى صفر. إذا النتيجة هي 1 على 1 تساوي 1، 1 على 1 تساوي 1، لأن نهاية 2 على إكسبونسيال إكس عندما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية تساوي 2 على زائد ما لا نهاية اللي هي خارج وصفر. نفس الشيء بالنسبة لواحد على إكسبونسيال إكس حتى هي 1 على زائد ما لا نهاية والنتيجة هي نتيجتها هي صفر. إذا نمر الآن إلى السؤال رقم 12. السؤال هو احسب النهاية إكسبونسيال إكس زائد 2 نفس التعبير السابق عندما إكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية. هذا السؤال رقم 12. إذا لو قمنا بالتعويض نحصل على 2 على ناقص 1 اللي هي ناقص 2. 2 على ناقص 1 تساوي ناقص 2. لماذا؟ لأن نهاية إكسبونسيال إكس عندما إكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية تعطينا صفر. إذا صفر زائد 2 تساوي 2، صفر ناقص 1 تساوي ناقص 1، 2 على ناقص 1 تساوي ناقص 2. نكتب لأن إكسبونسيال إكس عندما إكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية فهي تؤول إلى صفر. نمر الآن إلى السؤال 13. السؤال هو احسب النهاية إكس أس 2 إكسبونسيال إكس ناقص إكس أس 4 عندما إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية. إذا بالنسبة لإكس أس 2 إكسبونسيال إكس هي نهاية اعتيادية فهي تؤول إلى صفر، وبالنسبة لإكس 4 فهي تؤول إلى زائد ما لا نهاية لأن الأس زوجي مع الناقص النتيجة هي ناقص ما لا نهاية. نكتب التعليل لأن نهاية إكس أس 2 إكسبونسيال إكس هي صفر عندما إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية، ونهاية إكس أس 4 نديرو ناقص إكس 4 هي ناقص ما لا نهاية. إكس 4 تؤول إلى زائد ما لا نهاية ولكن مع الناقص تصبح ناقص ما لا نهاية. بالنسبة للسؤال رقم 14 السؤال هو احسب نهاية إكس زائد 1 على إكسبونسيال إكس عندما إكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية. إذا نقوم بالتعويض. إذا نحصل على ناقص ما لا نهاية إكس ناقص إكس زائد 1 هي عبارة عن حدودية نكتفي بالحد الأكبر درجة اللي هو إكس نهاية إكس عندما إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية تعطينا ناقص ما لا نهاية. بالنسبة لإكسبونسيال إكس فهي تؤول إلى صفر، إشارة الصفر موجبة. إذا تعطينا ناقص ما لا نهاية على صفر زائد تساوي ناقص ما لا نهاية. نكتب التعليل لأن نهاية إكس زائد 1 تساوي نهاية إكس
طبعا عندما إكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية تساوي ناقص ما لا نهاية، ونهاية إكسبونسيال إكس تساوي صفر، والإشارة ديالو موجبة، صفر موجب لأن إكسبونسيال إكس موجبة قطعا لكل إكس ينتمي لآخر. ممكن هذه الكتابة بلا ما نستغناو عليها، لأن درنا التعليل، ممكن بلا ما نديرو الكتابة. نمروا الآن للسؤال رقم 15. السؤال هو احسب النهاية عندما إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية لإكسبونسيال 2 إكس ناقص إكسبونسيال إكس. إذا في هذه الحالة لو قمنا بالتعويض فسوف نحصل على شكل غير محدد. إكسبونسيال 2 إكس فهي تؤول إلى زائد ما لا نهاية، وكذلك إكسبونسيال إكس فهي تؤول إلى زائد ما لا نهاية، زائد ما لا نهاية ناقص زائد ما لا نهاية ناقص زائد ما لا نهاية، فهو طبعا الشكل غير محدد. إذا لإزالة هذا الشكل غير محدد نكتفي بالتعميل، نعمل بإكسبونسيال إكس. إكسبونسيال 2 إكس فهي إكسبونسيال إكس أس 2. إذا عملت بإكسبونسيال إكس فهي تبقى لنا إكسبونسيال إكس، وعملت بإكسبونسيال إكس بقى ناقص 1. إذا هذه إكس تؤول إلى إكسبونسيال إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية، إكسبونسيال إكس ناقص 1 كذلك تؤول إلى زائد ما لا نهاية، زائد ما لا ناقص 1 هي زائد ما لا نهاية، الجداء ديالهم هو زائد ما لا نهاية. نكتفيو لأن نهاية إكسبونسيال إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية عندما إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية، و إكسبونسيال إكس ناقص 1 طبعا فهي تؤول إلى زائد ما لا نهاية لأن الواحد لن يغير شيئا. نمر الآن إلى السؤال رقم 16. نهاية عندما تؤول إكس إلى ناقص ما لا نهاية لإكسبونسيال إكس ناقص إكسبونسيال ناقص إكس على إكسبونسيال إكس زائد 1. إذا نحاولو نقومو بالتعويض. إكسبونسيال إكس عندما إكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية تعطينا صفر، كذلك هنا غتكون لنا صفر، في البسط غتكون لنا صفر، وهنا غتولي عندنا إكسبونسيال زائد ما لا نهاية تساوي زائد ما لا نهاية. زائد ما لا نهاية ضرب ناقص أصبح ناقص ما لا نهاية، إذا ناقص ما لا نهاية على 1 هي ناقص ما لا نهاية. نشوف التعليل، لأن إلا كنتو مفهمتوش هادشي مزيان غنديرو تساوي نهاية إكسبونسيال إكس ناقص 1 على إكسبونسيال إكس. هاد إكسبونسيال ناقص إكس هي 1 على إكسبونسيال إكس. هنا تنظن غيكون واضح جدا. إذا بالنسبة لإكسبونسيال إكس فهي تؤول إلى صفر، وهنا 1 على صفر زائد، دائما إكسبونسيال إكس تؤول إلى صفر زائد، 1 على صفر زائد هي زائد ما لا نهاية مع الناقص أصبح ناقص ما لا نهاية، وهنا صفر زائد 1 هي 1، ناقص ما لا نهاية على 1 هي ناقص ما لا نهاية. نكتبو التعليل لأن نهاية إكسبونسيال إكس عندما إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية تساوي صفر. نديرو الإشارة، متحتاجيش إشارة بالنسبة لإكسبونسيال، نديرو إشارة صفر زائد، ونهاية 1 على إكسبونسيال إكس تعطينا 1 على صفر زائد تساوي زائد ما لا نهاية، تساوي زائد ما لا نهاية. هذه بين قوسين تساوي زائد ما لا نهاية. إذا في البسط بقى لنا زائد ما لا نهاية في ناقص هي ناقص ما لا نهاية، ناقص ما على 1 هي ناقص ما لا نهاية. نمر الآن إلى السؤال 17. طلب منا نحسبو نهاية 2 إكس إكسبونسيال ناقص إكس ناقص إكس أس 3 عندما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية. إذا بالنسبة لهذه النهاية إكسبونسيال ناقص إكس هي 1 على إكسبونسيال إكس تساوي نهاية 2 إكس على إكسبونسيال إكس ناقص إكس أس 3. بالنسبة لإكس على إكسبونسيال إكس فهي تؤول إلى صفر، لأنها 1 على إكسبونسيال إكس على إكس، فهي 1 على زائد ما يساوي صفر، وإكس أس 3 تؤول إلى زائد ما لا نهاية، ومع الناقص يصبح ناقص ما لا نهاية. إذا الجواب هو ناقص ما لا نهاية، لأن
نهاية إكس على إكسبونسيال إكس تساوي نهاية واحد على إكسبونسيال إكس على إكس واحد على زائد ما لا نهاية يساوي صفر. وبالنسبة لإكس أس 3 فهي تؤول إلى زائد ما لا نهاية، ومع الناقص أصبح ناقص ما لا نهاية. ممكن نديرو لنا ناقص ونديرو لنا ناقص ما لا نهاية. طبعا عندما إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية. نمر الآن إلى السؤال الثامن عشر. السؤال الثامن عشر لدينا النهاية إكسبونسيال 3 إكس على إكس عندما إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية. إذا هذه إلا قمنا بالتعويض مباشرة هذه ليست خاصية اعتيادية، وإنما إلا قمنا بالتعويض فأنا زائد ما لا نهاية على زائد ما لا نهاية شكل غير محدد. زائد ما لا نهاية على زائد ما لا نهاية شكل محدد. إذا فهي تساوي نعمل بإكسبونسيال إكس 2 إكس على إكس. إذا نشوفوا هذه الطريقة الأولى. إذا إكسبونسيال 3 إكس هي إكسبونسيال إكس زائد عفوا إكسبونسيال 2 إكس في إكسبونسيال إكس، لأن المجموع ديال الأس هو 3 إكس. بالنسبة لهذه فهي نهاية اعتيادية تؤول إلى زائد ما لا نهاية. وبالنسبة لإكسبونسيال 2 إكس فهي إكسبونسيال إكس الكل أس 2، طبعا فهي تؤول إلى زائد ما لا نهاية. إكسبونسيال 2 إكس راه تساوي إكسبونسيال إكس الكل أس 2، أو تساوي أيضا إكسبونسيال إكس فوق إكسبونسيال إكس. إذا كانت إكسبونسيال إكس تؤول زائد ما لا نهاية فإكسبونسيال إكس في إكسبونسيال إكس كذلك تؤول إلى زائد ما لا نهاية، لأن جداء زائد ما لا نهاية في زائد ما لا نهاية يعطينا زائد ما لا نهاية. إذا هادو بجوج تعطيونا زائد ما لا نهاية. إذا الجداء ديالهم هو زائد ما لا نهاية، والتعبير واضح، هذه زائد ما لا نهاية وهذه زائد ما لا نهاية. نمر الآن إلى السؤال رقم 19. ممكن بالنسبة لهذه ندير بطريقة أخرى، طريقة ثانية. نقوم بتغيير متغير. نضع إكس كبيرة هي 3 إكس. إكس كبيرة تساوي 3 إكس صغيرة. إذا إكس صغيرة هنا تولي عندنا إكس كبيرة، ولكن الإكس صغيرة بدالة إكس كبيرة ماذا تساوي؟ إكس صغيرة غتساوي إكس كبيرة على 3. ولدينا إكس صغيرة تؤول إلى زائد ما لا نهاية. إذا إكس كبيرة إلى ماذا تؤول؟ إذا تؤول إلى زائد ما، إذا كانت إكس صغيرة عفوا تؤول إلى زائد ما لا نهاية، فإكس كبيرة تؤول زائد ما لا نهاية في 3 اللي هي كذلك زائد ما لا نهاية. مزيان. إذا هذه النهاية إكسبونسيال 3 إكس على إكس فهي تساوي إن إكس كبيرة تؤول إلى زائد ما لا نهاية إكسبونسيال إكس كبيرة على إكس صغيرة قلنا هي إكس كبيرة على 3. هاد 3 غنضربوها هنا تولي هنا الفوق، تولي نهاية 3 إكسبونسيال إكس كبيرة على إكس كبيرة عندما إكس كبيرة تؤول إلى زائد ما لا نهاية. وهذه النهاية فهي اعتيادية تعطينا زائد ما لا نهاية. زائد ما لا نهاية في 3 هي زائد ما لا نهاية. أتمنى يكون واضح هادشي. نمر الآن للسؤال 19. السؤال هو كالتالي: احسب النهاية عندما إكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية لإكس أس 2 عامل لإكسبونسيال إكس ناقص إكسبونسيال 2 إكس. إذا في هذه الحالة لو قمنا بالتعويض غنحصلوا على هنا زائد ما لا نهاية لأن الأس زوجي. بالنسبة لهنا تبقى صفر، إكسبونسيال إكس تؤول إلى صفر، كذلك هذه تؤول إلى صفر. إذا النتيجة هي صفر ناقص صفر هي صفر، صفر فوا زائد ما لا نهاية شكل غير محدد. هنا الأولى تعطينا زائد ما لا نهاية في الصفر، القوس هذا يعطينا صفر. إذا عندنا الشكل غير محدد. إذا ماذا سنقوم الآن؟ نقوم بتعميل بإكسبونسيال إكس. إذا هذه النهاية تصبح إكس أس 2 ونعمل بإكسبونسيال إكس، غتبقى لي هنا واحد ناقص إكسبونسيال إكس. إكس أس 2 إكسبونسيال إكس هي نهاية اعتيادية تؤول إلى صفر، وهذه تؤول إلى صفر. إذا القوس كامل يؤول إلى واحد، واحد في صفر تساوي صفر.
تعليل لأن نهاية إكس أس 2 إكسبونسيال إكس عندما إكس أو ناقص ما تؤول إلى صفر، ونهاية واحد ناقص إكسبونسيال إكس عندما إكس أو ناقص ما تساوي واحد ناقص صفر تساوي واحد، والضرب واحد في صفر يعطينا صفر. نمر الآن إلى السؤال رقم 20. السؤال هو أحسن النهاية عندما إكس أو ناقص ما يعني إكسبونسيال إكس ناقص واحد الكل أس 2. إذا نعلم أن نهاية إكسبونسيال إكس عندما إكس يعود إلى ناقص ما لا يتضرب صفر، صفر ناقص واحد هي ناقص واحد، ناقص واحد أس 2 هي واحد، لأن نهاية إكسبونسيال إكس تعطينا صفر. إذا هو ناقص واحد أس 2 تساوي واحد.